رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. الله أكبر ما شاء الله. إنك اليوم غيرك فيما مضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. سبحان الله ما شاء الله. واذكر اسم ربك وتبتل